أنا مريم، ولسه متخيلة إن أعيش يوم طبيعي في شقتي الجديدة اللي هي في منطقة راقية. شقة واسعة، كل حاجة كانت شكلها مثالي. بس اللي حصل خلى قلبي يقف من الخوف. كل ليلة المطبخ بيتحرك لوحده، الأطباق بتتكسر، وبعدين ظهرت هي، طفلة غريبة قاعدة في الصالون، عيونها مليانة غموض. يلا بينا نبدأ الحكاية. اشتريت شقة في كومباوند راقي، المطبخ واسع والصالون كبير، الشباك فاتح على شارع هادي. أول ليلة وأنا قاعدة بظبط حاجة الشقة سمعت صوت خبط. طلعت أبص برا، بصيت على المطبخ، لقيت طبق متكسر على الأرض من غير سبب واضح. افتكرت يمكن أنا تعبانة أو ممكن حاجة بسيطة دخلت، بس الشباك أصلا مقفول والدور عالي، ما كانش ينفع أي حد يدخل. تالي تاني ليلة نفس الأصوات، أصوات زادت والأضواء بتتكسر ورا بعض. كنت حاسة إن في نفس حواليا. جريت ناحية المطبخ، ما لقيتش حد، بس الأطباق كلها اتكسرت، كانت مرصوصة على الأرض بطريقة غريبة. ابتديت أقلق، ومع مرور الأيام كل ليلة نفس الرعب، وإن أنا أصحى على نفس الصوت وأحس إن في حد بيتابعني من ورايا. وفي ليلة وأنا قاعدة في الصالون لقيت طفلة قاعدة قدامي، قاعدة على الكنبة، شعرها كان مبلول ولابسة فستان أبيض، بس رجليها ما كانتش واصلة للأرض. بصت لي وعينيها كانت أكنها فاهمة كل حاجة عني. قالت لي خلي بالك، المطبخ ضيق قوي. سألتها انت مين؟ جيتي هنا ازاي؟ ما ردتش عليا، وقفت وراحت ناحية المطبخ، بس ايديها كانت بتمسح الحيطان كأنها بتدور على حاجة. الأصوات بقت أعلى والأطباق كلها بتتكسر وأنا واقفة. أنا ساكتة، مش قادرة أعمل حاجة. القلق بقى غريب، بقيت حاسة إن الطفلة دي بتراقب كل حاجة. وفي ليلة رجعت تاني للصالون، لقيتها قاعدة بصالي، بس قاعدة ساكتة. وفجأة ضحكت ضحكة صغيرة بس كانت مرعبة جدا، كأنها عارفة كل حاجة عني. بدأت أتحرك ببطء، وكل مرة أجي أقرب ألاقي الطفلة تختفي، بس بتسيب أثر وراها، ريحة غريبة. وفي آخر يوم قبل ما أقرر أسيب الشقة، طلعت على البلكونة أبص على الشارع. كان الجو ساقع جدا. لقيت الطفلة دي واقفة على الرصيف تحت، بتبص على الشقة بتاعتي. ابتسمت لي ابتسامة غامضة، ومن ساعتها ما ينفعش أسيب النور مطفي ولا حتى أسيب باب المطبخ مفتوح، لأن أي ليلة الطفلة دي ممكن ترجع وألاقي الأطباق دي متكسرة. الرعب اللي أنا عشته لسه ساكن جوا الشقة دي.